على كل قطعة جبنة رح تاكلها رح تربح 20,000 ليرة سورية. مرحبا عليك. أنا اسمي بدر، عندي صفحات على الفيسبوك، بعمل تحديات ومسابقات بالشارع، واليوم التحدي على جبنة. جبنة؟ جبنة شو؟ سلسة. معلم، معك دقيقة، خلال هالدقيقة كل قطعة جبنة بتاكلها بتربح عليها 20,000 ليرة سورية. تفوت معي بالتحدي ولا الله يجبر عني؟ يعني أنا هلا رح أعمل لك عرض، كل قطعة بتاكلها بتربح عليها 20,000، وكل 5 قطع بتاكلهم بتربح 100,000. جاهز؟ جاهز. عرض كتير حلو وجذاب. هي المؤقت رح يكون جاهز وعم يستناك، خذها العلبة احملها بإيدك لهلا. هي المؤقت جاهز عم يستناك، بس تكون انت جاهز خبرني لبلش. يلا جاهزين. جاهزين؟ يلا. قلنا بسم الله، باشر طعام. في أداء، هي تاني 20,000، يعني انت هيك 40,000. شفنا هالوش الحلو، طبعا ما يبلع. بدنا نشوف شو مكتوب على جبينك، تاكل جبنة ولا لا. هلا هي الثالثة، مو؟ لا. مو الثالثة، 60,000 صار لك معي. هي مصاريك مشان ما يتخربطوا بالمصاري البقايا، رح امشي لك اياهم هيك. هي اللي بايدك شو؟ ثالثة لساتنا. أداء حلو كان بالبداية، بس بطبطنا شكلنا بالنهاية. هي سلسة يعني بتنقل لك. هي اللي بايدك الرابعة، مو؟ هي الرابعة، هي الرابعة. توقيتك عم يمشي وانت يعني شبه شبه خلص توقيتك. هي شو؟ الخامسة. هي الخامسة. طيب هلا هي ال20 الخامسة، يعني انت ربحت معي العرض يلي القطعة ب20 والخمسة ب100، مزبوط؟ هلا انت صحتين وهنا اول شيء، بس انت كان بامكانك تعمل حركة حلوة، انه انت كان معك دقيقة، يعني ما بعرف انا بالدقيقة بعمل هيك بكمش لي قطعتين ثلاثة وبنزل فيهم، ما باكلهم كنت قطعة قطعة. ناشفة؟ أول مرة بحياتي بسمع إنه في جبنة ناشفة. شو؟ لا بالله. والله مو ناشفة، جبنة ناشفة والله أمرك غريب. على كل حال خذ هي لإلك. ما بعرف، ما بعرف شو بدي أقول لك. كم قطعة أكلت؟ خمسة. خمسة. وحدة، ثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة. مزبوط؟ أنا أعطيتك عرض من البداية، قلت لك كل قطعة بتربح عليها 20,000، وإذا أكلت خمسة بتربح عليهم 100,000. وهي خمسة ربحت 100. أنت يمكن شكلك بتحب العروض. مر لعندي على السنتر إذا شغلت بتحب العروض وكذا، لا يقبرني ربك، مرق لعندي بعمل عروض كثير. إن شاء الله ألف صحة وهنا. وين كنت رايح أنت؟ كنت رايح والله هيك تمشاية عم بتمشى الصبح. كنت رايح هيك تمشاية؟ والله برأيي أنا تكفي تمشاية وتنقرش الجبنات على الطريق. إن شاء الله ألف صحة وهنا ومبروك عليك.